بتعرفي هلا ابراهيم بده يجن لانه كان مفكر انك قصة شعرك. إيه انا شو بدي اعمل لكن؟ بدي جنن وبعد. هند على فكرة هلا قولي لي صرحيني، انت صحيح عم تفكري تتزوجي ابراهيم؟ بدي اتجوزه ونكاية باهلي. يي يي اسمعوا هالحكي، في حدا بيتجوز انسان وبيرتبط معه بمصير طويل عريض وهو مش مقتنع فيه، نكاية باهله؟ ايه انا. انت مجنونة. لا انا عاقلة، انا مقتنعة باللي عم بعمله. بدك رايي؟ تفضلي. شوفي هند، يمكن يكون صحيح انه اهلك فكروا يظلموكي لما قالوا لك يجوزوكي هيدا عماد ويرغموكي، لكن انت عم تظلمي نفسك واهلك باللي اسمه ابراهيم. انت عم تقولي هيك لانك بتكرهي ما بتحبي. لا غلطانة، انا عم بقول هيك لاني انا بحب مصلحتك. ست ظريفة. نعم. في محل للسر؟ انا سر بيرغميك. شو؟ ورا ابراهيم في سر كبير، وهيدا هالشخصية اللي بفرجينا اياها هون بالمدرسة اكيد منا شخصيته الحقيقية. انا الناظرة ظريفة، انا مني بنت امبارح، انا من اول ما شفته قلت هيدا انسان محتال. شفتي؟ إيه انا مشان هيك بدي اتجوزه. لانه محتال؟ لا، لاكشف السر. هند، اي سر؟ إيه لا اتجوز بقلك. مدام وصل المسيح. عن اذنك. الله معك. ايه، ومن الحب ما قتل. صباحو هنود. صباحو. لك شو هالوجه الحلو، شو هالشعر الحلو، كل يوم بتغيري perruque كل يوم؟ هديك كان perruque، هذا شعري الحقيقي. لا لا، هديك شعرك الحقيقي، هي perruque. لك عم بقول لك هذا شعري الحقيقي. طيب خليني اجرب. اخ مزبوط، هي ال perruque مزبوط. هاي الحقيقي. طيب هنود، شايف الحب ما احلاه؟ هيك بخليك تجي بكير؟ لا، بخليكي تظهري من برا لحتى تشوفيني وينشغل بالك اذا تاخرت. جبت المحابس؟ محابس؟ ايه. ليش رح نلبسهم هون بالمدرسة وبدون حفلة؟ لا رح نلبسهم بالبيت. طيب طولي بالك، على شو مستعجلة بعد ما طلع الضوء؟ بعدين طمنيني، شو عملتي انت وابوكي؟ اسمع لقلك، انا هلا فايتة بمعركة مع اهلي وكله من تحت راسك. اذا منك قد الحملة انسحب من هلا، ما تخليني سود وجهي. فايتة بمعركة؟ اسمعوا هالحكي، هلا نحن بدنا نخطب ولا بدنا نفتح جبهات قتالية هالنوع؟ طيب شو بدي اعمل لك؟ انا بيي هددني، قال لي اذا بتتجوزي بدي اقتله. وان شاء الله انت بعدك مصرة تتزوجيني. إيه طبعا مصرة، انا قلت له هيك، قلت له بدي اتجوزه حتى لو قتلته. شو بك شو بك؟ اسنديني اسنديني يا هنود. خفت؟ لك خفت فشر، انا بخاف؟ ولو واحد مهددينه بالقتل بيخاف كمان؟ دخيلك هنود، ما يكون هيدا ابوك على قلة عقله يقوم يقتلني عن جد. ايه يقتلك، مش احسن ما يقتلني معنوياتي يعني؟ اسمعوا هالحكي، ما تكون انت وابوك متفقين تروحوني. ولو ابراهيم هيك الرجال، انا قلت رح توقف حدي هلا. وكيف بدي كان يوقف حدك اذا ابوك بده يقتلني؟ على اي اجرين بدي اوقف؟ جبان. لك جبان و60 جبان كمان. انا من الاول ما كان بدي اياها كلها تزيجي بصراحة. بعدين انا اهلي لحد هلا بعدهم عم بوزعوا مغلي لاني خلقت. يعني ما بتحبني؟ يا حبيبتي بحبك، بس شو بدك تموت حتى اثبت لك اني بحبك؟ إيه شو بدك لكن يجوزوني لغيرك وما صير مرتك؟ ايش فكرك لو جوزوكي لإلي حتصيري مرتي؟ طبعا مرتك، لكن مرت مين؟ مرت المرحوم. شوفي يا هنود، بصراحة بصراحة أنا حبيتك لحتى أعيش، أرجوك اتركيني أحبك وروحي دوري لك على واحد تاني يتجوزك ويحمل اللقب الزوج الشهيد. عن إذنك. لوين؟ بدي أروح فش خلقي بهيدي ظريفة اللي وظفتني بالمدرسة وعرفتني عليكي. بريك. والله إذا ما بجننك خليك تكشف عن وجهك الحقيقي ما بيكون اسمي هند. تفضلي ست ظريفة. أولا بيقولوا bonjour آنسة ظريفة. آنسة ظريفة؟ نعم. ايه bonjour آنسة ظريفة. ثانيا هيدي شو؟ هيدي ورقة استقالتي من المدرسة. بدك تستقيل؟ نعم بدي استقيل من المدرسة. Mais pourquoi؟ ما بدي موت. تموت؟ مين بده يموتك؟ أبوها لهند. تصوري بدل ما يشكرني يشكرني لأني حأتزوجها وحخلصه من همه ومن طقه ومن نقه، قال شو؟ إذا تجوزت بده يقتلني. قال شو؟ ومشان هيك حضرتك بدك تستقيل؟ طبعا، لأنه طول ما أنا موظف هون حضلني حبها، وطول ما أنا ححبها حأتجوزها، وإذا تجوزتها حيقتلني، أنا ما بدي موت. يا عيب الشو مع الرجال. على كل حال على الموت ما في رجال. خلص هلا بس تخلص المدرسة بتروح تشتري المحابس، فهمت؟ ترجع بتقلي اشتري المحابس؟ شو الظاهر انت ماضية على موتي؟ ست ظريفة مضي لي الاستقالة، خلص مضي لي اياها. يلا يا عم شو بدك فيه؟ هاي مضينا له الاستقالة. لا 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 لا، ليه خزقتيها؟ شو اثنينكم قابضين لحتى تروحوني؟ دخلك من شو خايف؟ أنا بيي هدول كلمتين هيك زدتهم على فورة دمه، بس صدقت رح يقتلك؟ طمن بالك، ما رح يقتلك. بلكي رجع بكلامه؟ أنا المسؤولة، بيي قلبه طيب وبحب بنته. وأنا كمان قلبي طيب وبحب بنته. أنا كنت عم بمزح معك. عم تمزحي معي؟ اسمعي هالكلام، حدا بيمزح مع عريس بليلة خطبته هيك مزحة؟ شو ما بتخافي من النتائج المستقبلية؟ أنا كنت عم بختبر إذا كنت بتحبني وقادر تحميني. ايوه شو لقيتي؟ لقيتي حسرة، بعد الجواز أنا اللي بدي أحميك. منيح من هلا عرفتي. شوفي اعملي حسابك، قتل، معارك، ضرب، مشاكل، أنا ما لي علاقة فيها، من هلا عم فهمك. لا لهالدرجة؟ ايه في كمان أشياء سرية، يعني عرفتي كيف؟ في أشياء سرية بعد ما قلت لك إياها. شو هي؟ هيدي بتكتشفيها بعد الزواج لوحدك. شو؟ ما بقدر اقول لك. بعدين انت دخلك امبارح كيف بتتركيني مع الست ظريفة لوحدنا وبتروحي؟ ليه شو اكلتها؟ لا بس ما بتخافي من الاستحقاقات اللي مخبت لي اياها؟ وحياتك وحياتك انا من امبارح انكتب لي عمر جديد. لو ما ناديت لكل الجيران امبارح وخلصوني من بين ايديها لكنت اليوم حملت عنوان الفيلم عذراء ولا انا؟ ايه انت. وبالعلامة بعد ما ظهرت هند ورا ابوها ما قلتي لي انت دمي ودموعي وابتساماتي؟ لا قلت لك انت كذاب محتال على صفك. وين برا؟ ولو برا. ولو ست ظريفة احترميني. ولو ست هند منك سامعة الكلام والزفر عني انا؟ روح على صفك، يلا يلا اجوا طلابك. على كل حال اسبقيني شوي لانه انا عايز ست ظريفة كلمتين. هند اذا بتريدي روحي على صفك، انا كمان عايزتكم. طيب عن اذنك. الى اللقاء هنود. شو رايك عم تودعني دخلك؟ مدام ظريفة عايزتني بالنهار وابوك حيقتلني بالليل، ما افتكر بقى حنلتقي بهالدنيا كلها. زمان. ايه زمان زمان زمان. لا شو بدك ست ظريفة؟ شو بدك؟ ولا كلمة. قرب لهون، قرب لهون. شو في؟ قرب لهون. طيب شوف ما تمسكيني، ما تمسكيني. ابراهيم انا قلت لك انت دمي ودموعي وابتساماتي. شو مبين بتعرفي تحكي منيح، ليه ما تجوزتي بعد لحد؟ على صفك يا عيب الشوم عليك. على كل حال هلا انا عم امزح معك، كنت عم بقول قدام هند بس لحتى بعرف اذا كانت بتحبني ولا ما بتحبني. ما عيب عليك تنزع لي سمعتي انا انسه تحت نصيبي مشان لحتى تختبر اذا بتحبك ولا ما بتحبك. ظريفة تفضل عيني تفضل، عايزك كلمتين ضروريات. تفضل. بتعرفي يعني انا هلا مقدم على حياة جديدة، يعني على خطبه، بعدين زواج، بعدين اولاد، بعدين طق ونق، بتعرفي انت. ابراهيم انا فعلا فكرت بكل هالاشياء، وانا بلشت وعم طالب لك بزودة معاش. انا ما بحكيك عن زودة المعاش، انا كان مطلبي شيء ثاني، شيء ثاني. ابراهيم ما تخبي علي، بدك شي دفع على الحساب؟ تمام ما بدي ماديات، انا بدك تفهميني اشياء انا ما بعرفها لاني مقدم على حياة زواج جديدة. مثل شو؟ خليني وشوشك. شو؟ بلا أدب بلا حيا. إبراهيم إذا بعد بتحكي قدامي هيك كلام وبتعلمني أشياء جديدة ما بعرفها رح بلغ الإدارة. ولو ست ظريفة إذا أنت ما علمتيني مين بده يعلمني؟ بعدين خلص okay خلص برا. قولي ما بدك تعملي عمل إنساني بحياتك. برا خلص برا برا. بس ست ظريفة اعملي معدلك اليوم بالليل شوفك. شوفك لإلك، شوفك مشان نروح انا وياك مشان نخطب هند من ابوها. ايه على صفك. دمي ودموعي وابتساماتي على صفك. بلا حيا.